واخويا انا راه ماني شايف هذاك اللي بن حمد بعدوا مني. انا في ايطاليا، سمعتي؟ انا بعدوا مني، انا بعيد من حمد، بعيد من بن حمد، وصورتي واضحة. واش انا هذاك؟ الصورة ديالي واضحة. دخل ال profil جبت تصاور، راه عادي تصاور في ال profil ديال الطيطو، دخل راه عندي 50 تصويره ولا 60، هاو جبد اللي بغيتي تصيبيه، داكشي اللي قلبت عليه تلقاه. هاو شوف واش انا هو داك السيد ولا ما هو. بقاوش تكذبوا على نفوسكم وتكذبوا على عباد الله. لا تكذبوا على عباد الله وتكذبوا على نفوسكم، راه عيب هادشي، راه حرام. بالنسبة للسيد اللي شفتوه الاخوان، راه ماشي هو السيد ديال بن حمد، يعني راه السيد ديال بن حمد راه هو اللي كان كيلوح في دوك سميتو في دوك السطوله، يعني وراه مليوح ال profil ديالو، مليوحه يعني الصورة ديالو. اما هاد السيد اللي كيتبارطاجاو الفيديوهات ديالو بزاف وكيدير الموسيقى كيف ما قال لكم هو، يعني راه كيعيش في ايطاليا، يعني راه الله سبحانه وتعالى خلق من الشبه 40، سبحان الله العظيم. يعني راه كاينين مغالطات بزاف الاخوان، ما تبقاوش تنشروا الناس المغالطات. سالات الحفلة، كنتمنى الرسالة.